بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. وقفنا على قول الله عز وجل: واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. وهذه الآية ذكر العلماء في مسألة المجاز، وأن هذه الآية تقتضي أن هناك مجازا في الآية، وهي أن السؤال إنما يتجه إلى أهل القرية، ولكن حذفت أهل القرية مجازا. وقد اختلف العلماء في شأن المجاز اختلافا كبيرا، فذهب الجمهور إلى أن المجاز واقع في القرآن وفي اللغة، وذهبت طائفة من أهل العلم إلى أن المجاز في اللغة واقع وجائز، أما في القرآن فليس واقعا. وذهبت طائفة أخرى إلى نفي المجاز في اللغة والقرآن. والمجاز أسلوب من أساليب العرب يقتضي الاختصار لدلالة القرائن عليه، فيأتي الأمر على الحقيقة وهي الأمر الواضح البين، ويأتي على المجاز بمعنى أن يستعمل اللفظ في غير أن يؤتى باللفظ في غير ما يستعمل فيه على الحقيقة، وإنما يؤتى به استعارة أو مجازا ليدل على المقصود. ويمثل لذلك أنك تقول: رأيت أسدا يخطب. فهمت؟ رأيت أسدا يخطب، فهل هو معنى أنه أسد بلبته وحيوانيته يقف على المنبر ويخطب؟ وإنما يراد أنه رجل شجاع. أو تقول: رأيت أسدا يرمي، فهل الأسد يرمي؟ لا يرمي، ولذا تقصد الرجل الشجاع. هذه أساليب العرب التي اشتهرت وعرفت عنهم، وهي لم تكن موجودة بهذا التفصيل الذي يذكره العلماء، علماء البلاغة والبيان، ودخل في علم أصول الفقه أيضا، ودخل في العقائد. فهذه مسألة المجاز لها ارتباطات طويلة وعريضة، وهذا سبب الخلاف الواسع فيها. فهنا لما يقول الله عز وجل: واسأل القرية، هل يعني القرية بأطلالها وبناياتها وأسواقها وسككها، أم أهل القرية؟ أهل القرية. ولما يقول الله عز وجل: فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض، فهل الجدار له إرادة بحيث ينقض؟ فهذه كلها من استعمالات العرب في الاختصار وفي دلالة القرائن عليه، تدل القرينة عليه. فهنا لما قال: واسأل القرية، يعني أسأل أهل القرية الذين هم فيها. ولما يقول الله عز وجل: واسأل العير والعير التي أقبلنا فيها، واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها، بمعنى العير ليس معناه الإبل أو الحمير أو القافلة بمعنى الحيوان الذي معهم، لا، العير هم من أهل العير الذين صحبوهم في هذه السفرة من فلسطين إلى مصر. هذه المسألة اختلف فيها العلماء على 3 أقوال كما أسلفت في مسألة المجاز: هل هو ثابت في القرآن وفي اللغة والقرآن، أم أنه منفي عنهما، أم أنه ثابت في اللغة منفي عن القرآن؟ هذه أقوال 3 اشتهرت. القول الأول أنه ثابت فيهما في اللغة والقرآن، وهذا ما يذهب إليه الجمهور، جمهور أهل العلم. ومعلوم أن اللغة ومعرفة اللغة أمر أساس في من
يتصدى لتفسير كتاب الله ومن يعرف ومن يكون له معرفة في التأويل والتفسير لا بد أن يكون عالما باللغة عارفا بمعناها. فكانت هذه من المسائل المهمة مسألة المجاز في القرآن، فلا بد أن نعرفها. الآن عرفتم ما المجاز في القرآن، وأنه على 3 أقوال. على القول الأول أنه في اللغة وفي القرآن، والقول الثاني أنه في اللغة دون القرآن، والقول الثالث أنه منفي عن اللغة والقرآن. أما حجة من نفاه فإنه يقول إن النفي إن المجاز هو على خلاف الحقيقة، وليس في القرآن ما يخالف الحقيقة، وهذا حجة للقائلين بنفيه عن اللغة عن القرآن. وقالوا إن المجاز هو حجة النافين للصفات، فإن نفاة الصفات من المعطلة من سائر الفرق الذين ينفون الصفات عن الله عز وجل ولا يثبتونها لله، فإنهم يركبون المجاز ويقولون عن اليد القدرة أو النعمة، يد الله هي مجاز بمعنى القدرة والنعمة، والاستواء هو الاستيلاء مجازا، وهكذا. فكلها، والقول الراجح والله أعلم أن المجاز مستعمل في لغة العرب ومعروف، فالقرآن نزل بلغة العرب، فلما نزل في لغة العرب كان أيضا فيه هذه المعاني وهذه المعاني البلاغية، وأن هذا الأمر معروف مشهور في لغة العرب، وأن العربية قائمة على الفصاحة والاختصار، فيفهم من الكلام بالاختصار ما لا يستدعي الإسهاب والإطناب. فهو من فصاحة الإنسان أن يكون يكون مختصرا وليس مطنبا، فإن الإطناب كل يستطيعه، أما الاختصار والإيجاز فهو من المعاني الجليلة في البلاغة. المعاني الجليلة في البلاغة أن يكون موجزا وأن يكون مختصرا، والمجاز هو يختصر الكلام. فهنا لم يقل واسأل القرية التي كنا فيها واسأل أهل القرية وكذا وكذا، إنما قال اسأل القرية، ففهم من السياق ما يدل على أن المقصود أهل القرية والعير أهل العير. وهكذا في آيات كثيرة من القرآن تدل على هذه المعاني. فالمجاز في القرآن موجود كما أنه موجود في اللغة، لأن الله عز وجل أنزل القرآن بلسان عربي مبين. لكن هل كل ما يذكر في القرآن نقول مجاز؟ فمثلا صفات الرحمن جل وعلا التي يذكر الله عز وجل لا يجوز أن نقول لها مجاز، لأن الأصل في الكلام الحقيقة من المجاز حقيقة. الأصل في الكلام الحقيقة. لما تقول رأيت أسدا يا أبو محمد، رأيت أسدا، إذا قلت لك رأيت أسدا فماذا يذهب ذهنك؟ أسد على الحقيقة، هو الحيوان المفترس المعروف، صورته في الذهنية موجودة عندك، فأنت قد رأيت أسدا قبل ذلك، فيذهب ذهنك إلى حقيقته الأسد المفترس المعروف. لكن إذا قلت لك رأيت أسدا يخطب أو يرمي، هذه القرينة أزالت عنك الحقيقة وذهبت بك إلى المجاز. هذا هو المعنى. فلا يجوز صرف، الأصل في الكلام هو الحقيقة، فلا يجوز صرف الكلام إلى المجاز وهو يحتمل الحقيقة. فصفات الرب جل وعلا كلها على الحقيقة وليس على المجاز، فمن نفاها وقال مجاز فإنه ترك الأصل الأعظم الأهم وذهب إلى التأويل والمجاز، وهذا لا يوافق عليه. وبهذا يكون نثبت أن القرآن أن المجاز من أساليب العرب، وأنه موجود في اللغة وموجود في القرآن، ولا نسلم لمن ابتدع في دين الله وأضل في باب الصفات الله عز وجل ونسبها إلى المجاز.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. أرادوا بهذا أن يؤكدوا إلى أبيهم أن الأمر أنهم صادقون فيما بلغوه به من أن أخاهم قد سرق وأنه قد استرق أخذه العزيز. فالإنسان إذا يعني شك في أمره فإنه يأتي بالشاهد الذي يشهد على صحة كلامه. فقولهم واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون، هذا يريدون بذلك أن يبينوا أنهم صادقون بهؤلاء الشهداء الذين يشهدون أن هذا قد حصل بالفعل وأن الأمر قد وقع في مصر. فأجابهم يعقوب عليه السلام بقوله قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. يعني يعقوب عليه السلام كان في بلاء مع بنيه بسبب ما حصل منهم في شأن يوسف عليه السلام، وقد كذبوا عليه وأخفوا الحقيقة عنه، وقد استقر كما سبق معنا في أول السورة، قد استقر في قلبه وفي أنهم كاذبون في قولهم فأكله الذئب ونحن عنه غافلون. نعم. فقال بل سولت لكم أنفسكم، نفس الكلمة قالها في شأن يوسف. وقلنا في السابق بل ما تدل على ماذا؟ على الإضراب. أحسنت يا عمر. ما معنى الإضراب؟ هو الانتقال من الكلام الذي أنت فيه إلى كلام آخر، يعني أنه يقول بل سولت لكم أنفسكم أمرا، يعني أنتم فيما قلتم كاذبون، بل سولت لكم أنفسكم أمرا، فهي تشعر بالتكذيب. قوله بل سولت لكم أنفسكم أمرا تشعر بأنه يكذبهم في القضيتين، ولا قضية واحدة؟ قضيتين، لأنه كما ذكر محمد أنه فقد الثقة بهم، حصل منهم الكذب وكذا وشعر بأنهم كاذبون. فحتى في القضية الثانية وهي احتباس العزيز لأخيهم بنيامين بسبب السرقة، قال لهم مثل ما قال لهم في شأن يوسف بل سولت لكم أنفسكم أمرا، يعني إن هذا من عندكم وأنتم الذي يعني سولت لكم أنفسكم هذا الأمر وقد فعلتموه من عند أنفسكم وليس الأمر كما تقولون. والبل هنا تدل على إضراب عن قولهم والتكذيب لهم. فصبر جميل، وقد قال هكا في شأن يوسف عليه السلام، والصبر الجميل هو الذي لا شكوى فيه كما سبق معنا في أول السورة. وقد يعني تدرع عليه السلام بالصبر الجميل في كل أحواله، فكل ما جاءه من بلاء تدرع بالصبر، والصبر وصفه بأنه جميل، والصبر الجميل هو الذي لا شكوى فيه. وقد ورد الصبر الجميل إيش؟ والهجر الجميل، إيش بعد اللي يوصف الجميل؟ صبر جميل والصفح الجميل. فاصفح الصفح الجميل واهجرهم هجرا جميلا، وهنا فصبر جميل. وهذا وصف زائد عن الصبر، كما أنه وصف زائد عن الهجر بأنه جميل، وأنه أيضا وصف زائد عن الصفح بأنه جميل. والصبر الجميل هنا هو الذي لا شكوى فيه. عسى الله أن يأتيني بهم جميعا، فهو يرجو من ربي عز وجل أن يأتيه بهم، والضمير هنا بهم يعود على ماذا؟ على الثلاثة، يوسف وبنيامين وأخوهم يهوذا، أو قيل أنه شمعون أو روبيل على اختلاف المفسرين في اسمه. فهو يطلب من الله عز وجل ويرجو من ربي عز وجل أن يأتيه بهم جميعا،
إنه هو العليم الحكيم. فوصف ربه بهذين الاسمين المتضمنين لصفة العلم والحكمة. فالله جل وعلا عليم حكيم فيما يقضيه ويدبره. وتولى عنهم، يعني انصرف عنهم ولم يعني يكثر حوارهم ونقاشهم في هذا الأمر، لأنه قد وطن نفسه على الصبر وعلى الرجاء بربه عز وجل أن يفرج ما به بأن يأتي بهم جميعا الثلاثة، وأولهم يوسف عليه السلام. ويوسف عليه السلام قد فقده من مدة طويلة، من 40 سنة وأكثر. فانظر كيف يكون هذا القلب الموصول بالله عز وجل، المؤمن بما قدر الله، الصابر الصبر الجميل على ما الله عز وجل ابتلاه به، الواثق بربه عز وجل بأن يطلب منه أن يأتيه بهم جميعا. هل قد جاءه وحي من الله أن يا مصعب أنت معنا ولا؟ هل قد جاءه وحي من الله عز وجل أن يوسف حي موجود؟ ايش؟ لا، لم يأته وحي من الله عز وجل، لأن لو كان جاءه وحي من الله عز وجل لما كان في ذلك ابتلاء. فتمام الابتلاء له ألا يعلم عن شأن يوسف هل هو موجود ولا لا، لكنه يرجو أن يكون حيا. وسبق معنا أن هناك قرائن تدل على اطمئنانه إلى أنه حي، وهذه القرائن ما هي؟ الرؤيا. أحسنت يا أبو عبد المجيد. رؤيا يوسف عليه السلام التي قصها يوسف على أبيه من قبل تدل على أنه سيحصل له أمر هو رفعة له من بين إخوته جميعا، يكون يرتفع على إخوته وعلى جميعا، وأن يكون في مقام عال. هذا المقام العالي جعل أباه وأمه وإخوته من بعدهم يخرون له سجدا. وهذا رفعة عظيمة لهذا الغلام الذي متى ستكون الله أعلم. هل ستكون وهو صغير؟ لا، القرائن تدل على أنه ليس يكون صغير، وإنما بعد كبره. فإن الرفعة العالية تكون بعد إيش؟ بعد بلوغ السن الكبيرة. أما الغلام فإن العادة أنه لا يكون بهذا المقام الذي يركع له ويسجد له إخوته وهم أكبر منه سنا. ففهم، وأبوهم كذلك وأمهم، ففهم يعقوب عليه السلام، وهو قد آتاه الله عز وجل معرفة تأويل الأحاديث، يعني الرؤى. فعلم أن أن يوسف عليه السلام سيكون له شأن. هل حصل هذا؟ ما حصل، فلم يحصل، فهو ينتظره. فكان في قلبه عليه السلام أن هذا سيكون. أما أنه أوحي إليه أنه حي، فهذا الظاهر أنه لا يكون، لأنه لا يتم الابتلاء. لو أن أوحي إليه أنه حي لم يتم الابتلاء التام على يعقوب عليه السلام، وهو قد طمأنه الله عز وجل بأن يوسف حي. وقد ورد في بعض الروايات أن يعقوب سأل ملك الموت: هل قبضت روح يوسف؟ فقال: لا. قيل هذا، والله أعلم. هذه من الروايات الإسرائيلية التي الله أعلم بثبوتها. إنما هو ظنه بربه ورجاؤه بربه أنه سيرجع إليه ابنه يوسف، وأنه سيحصل له تلك الرؤيا تأويلها ووقوعها. التأويل من معاني التأويل الوقوع، ولذلك قال يوسف عليه السلام فلما حصلت تأويل هذه الرؤيا ووقوعها قال: يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا. يعني وقعت، بمعنى تأويلها مما يطلق عليه تأويل الوقوع. يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه
يأتي تأويله إيش يأتي يا عبد العزيز؟ وقوعه، يأتي وقوعه يحصل. فمن المعاني التأويل الوقوع. فيوسف عليه السلام يعقوب عليه السلام لم يأته وحي في أن يوسف موجود في مكان معين، وإنما كان يرجو ربه أن يعيد إليه ويدعو ربه أن يعيد إليه ابنه يوسف. فلذلك تولى عنهم لما اشتد الأمر عليه من تجدد البلاء بفقدان بنيامين وهو شقيق يوسف، وكان يجد فيه سلوة عن أخيه لأنه شقيقه، فتجدد البلاء عليه وحبس عنه. فقال لما أخبروه بأن الأمر أن ابنه سرق وكذا وكذا، وحصل ما حصل من أن الملك والعزيز عزيز مصر فقد الصواع، وليظهر والله أعلم أنه وضعهم في مكان أمان، يعني استأمنهم لتتم الحيلة، لأن يوسف عليه السلام احتال في هذه الأمور كلها ليصل إلى مراده من احتباس بنيامين. فكأنه والله أعلم مكنهم من مكان الذي فيه الصواع. ثم بعد ذلك، وإلا كيف يتهمون لو أنهم بعيدون عن الصواع؟ لكنه مكنهم في المكان الذي فيه الصواع وأشعرهم بأنه مستأمن لهم. ثم بعد ذلك وضع السقاية التي هي الصواع في رحل أخيه، ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. وسبق معنا في الدرس الماضي أن الذي يدل عليه السياق مما يمكن أن يقال أن بنيامين أن يوسف عليه السلام قد استفرد بأخيه وخلى به وأخبره أنه سيفعل معه هكذا حتى يعني يقبل هذا الأمر، وأيضا حتى لا يعارض ويدافع عن نفسه. فإنه لما وجد السقاية في رحل أخيه ما تكلم فكان سكوته إشعارا بأنه فعل ذلك. فقال إخوته إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل. فهذا كله بتدبير من يوسف عليه السلام، وهذا كله من عند الله عز وجل، وحي من عند الله. لم يكن يوسف عليه السلام ليقدم عليه لو لم يكن وحيا. وسبق معنا أن يكون هذا فيه ظلم على هذا الأخ اللي هو بنيامين على أخيه، وأيضا عقوق بأبيه، فيشتد البلاء على أبيه لو لم يكن وحيا. وتولى عنهم يعني تركهم وتوجه إلى ربه عز وجل وتأسف على يوسف. وهنا التأسف هل هو يعني جائز شرعا أن يتأسف ويعلن أسفه، أم هذا مخالف؟ ذكر العلماء أن شريعة يعقوب عليه السلام والشرائع التي قبل شريعتنا كان جائز فيها الجزع. قيل أنه جائز في شريعتهم الجزع، حتى قيل أنهم بكوا على موسى 40 يوما وشقوا عليه الثياب. وقيل أن بعض الأنبياء يجزع على موت بعض الأنبياء، قيل هذا. وأن هذا الصبر على المصائب وتوطين النفس عليها واللجأ إلى الله عز وجل وقول إنا لله وإنا إليه راجعون عند وقوع المصيبة على العبد، أنه خاص بهذه الأمة، وأن الله اختص به أمة محمد صلى الله عليه وسلم. قيل هذا والله أعلم. وتولى عنهم وقال يا أسف على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم، يعني أصابه العمى. هذا العمى بسبب طول الأسف والبكاء على يوسف عليه السلام. فهذا يعني يدل على شديد البلاء الذي وقع على يعقوب عليه السلام
من فراق يوسف. فهو كظيم يعني كاظم لحزنه، فعيل بمعنى فاعل، يعني هو يكظم حزنه الذي وقع عليه بسبب فراق يوسف، ثم تجدد الحزن والأسى بفراق ابنيه بنيامين الذي هو شقيق يوسف، وكذلك تخلف يهوذا أو شمعون أو ربيل الذي هو الأكبر من إخوته، الأكبر من بنيه. قال كبيرهم ارجعوا إلى أبيكم فقولوا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. فلما ذكر يوسف قالوا تالله، قالوا الذين حوله، قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من أهلك. الأمر يعني عجيب وغريب أن يذكر إنسانا، أن يذكر مثلا الأب ابنه بعد 40 سنة من فقده، هذا عجيب. فإن الذي يحصل أن الإنسان إذا فقد أباه ابنه أو أباه أو كذا بعد مدة سينتهي يسلو، حتى ولو فقد يعني لم يتيقن موته فإنه يسلو عنه، هذا طبيعة البشر. فهم يستغربون ويعجبون من أن يعقوب عليه السلام لم يزل يذكر يوسف مع هذه السنين المتطاولة. إلى متى وأنت تذكر يوسف؟ هكذا يقولون تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا، والحرض هو الجسم المدنف المريض الذي لا رجاء في صلاحه وفي شفائه، أو تكون من الهالكين، تهلك بسبب هذا الأسى والحزن. فكان الجواب منه عليه السلام أنه قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. فقصر الشكوى على ربه عز وجل، إنما هنا حصر، أداة حصر، فحصر الشكوى على ربه عز وجل أنه يشكو إلى ربه عز وجل. إنما أشكو بثي، البث الحزن والألم والأسى، إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. فهو عالم بربه عز وجل، وأنه ورجاؤه بربه أنه سيعود إليه يوسف. فلذلك قال بعدها يا بني يذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فهنا يعني هم قبل قليل يقولون تالله تذكر يوسف ويلومونه على هذا التذكر، ولكنه يصر عليهم ويقول اذهبوا فتحسسوا من يوسف. قالوا التحسس هو البحث عن الشخص بحث يعني يقال تحسس عن الشخص للخير وتجسس للشر. تحسس للخير يعني تحسسوا بطريقة حسنة ولبقة من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فبين لهم أن الذي ييأس من روح الله ومن فضل الله ومن ما يفرج الله عز وجل به ومن حسن الظن بالله عز وجل فإنه من القوم الكافرين. أما المؤمن فهو دائم حسن الظن بربه عز وجل، حسن الظن بالله، لا ييأس. اليأس هو القنوط يعني يقنط من الله من رحمة الله ويقنط من فرج الله. فالمؤمن لا ييأس من روح الله. وقال لا فإنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. وهنا قال الله عز وجل بعدها فلما دخلوا عليه ذهب يعني فيها اختصار كما سبق معنا في أول الكلام على هذه السورة أن هذه السورة فيها اختصارات عجيبة يدل عليها السياق. وقلنا في هذا الدرس أن الاختصار هو البلاغة بعينها.
والإسهاب ليس كل يستطيعه. أما الاختصار مع تمام المعنى هو البلاغة.